السلام عليكم ورحمة الله. غادي نكملوا الكور ديالنا ديال لي غاز غيال و داكور. شفنا الكونفيسيون دو كومبريسيبيليتي، قلنا بلي بوغ ان زد بوغ ان غاز بارفي زد ايكال 1 بوغ ان غاز غيال زد اي ديفيرون دو 1 وشرحنا علاش. داكور دابا غادي نشوفوا بقات لينا اخر بارشي هي هذه. غادي نشوفوا واحد لا ريبريزونطاسيون كومبليت دي زيزوتيرم داماغات. دونك حاولت نكتبهم باش نربحوا الوقت، صافي حاولت انا نكتبهم باش نربحوا الوقت، باش ماشي نبقى نكتب عاد كنصور في لا فيديو. سي كلير. دونك بالنسبه لهاد لا ريبريزونطاسيون هادي انا شديت هاد لا فيغور هادي، حاولت نطريطيها، حاولت نديطاييها هنا وغادي نشرحها غير بشويه. شوف معايا ليزوتيرم تي ايكال تي ام. هاد ليزوتيرم هادي ديال هاد الغاز سي كو فاش كتكون تي هي تي ام لا تونجونت هوريزونتال دون ان لارج دومين دو بي ا سيت تي ام. هاد تي ام كتسمى la température de Mariotte Tm, la température de Mariotte. Fait la température de Mariotte, le gaz réel qui est un gaz parfait. D'accord, le gaz réel comporte comme gaz parfait. C'est ça Tm. Donc la température Tm, la température de Mariotte, le gaz comporte un gaz parfait. C'est clair? Les isothermes T supérieurs à Tm. Les humains, les isothermes T supérieur à Tm. D'accord. فاش كتكون T supérieur à Tm فكيكونوا عندي des courbes à pente positive. d'accord. عندهم لا بونت بوزيتيف وحنا غنعرفوا كيفاش غنجبدوا ديك لا بونت من هاد لا كورب هادي. صافي. بالنسبه ملي كتكون عندك تي كتفاري اونتر تي سي لا تمبيراتور كريتيك اي تي ام لا تمبيراتور دو ماريوت، فهنا كيكون عندي مينيموم كي سو سيتوي هادي انا غنشرحها دابا اكس اوريزونتال. انا غنشرح هادي دابا سيكو هاد لا كورب هادي هي واحد لا كورب اللي انا كاتبها هنا راني جاي لها. داكور راني غنشرحها بوحدها. سي بون. الا كانوا لي زيزوتيرم تي ايكال تي سي سيتادير تي ايكال تي سي يعني بوان كريتيك كيكونوا طونجونت فيرتيكال. داكور. هذوك لي بوان كريتيك طونجونت فيرتيكال سيتادير الا خديت لا ديريفي ديال اش ديال بي بارابور في ياك شحال كنلقاوها زيرو، ولا ديريفي دوزيام حتى هي زيرو في هذوك لي بوان كريتيك. سي كلير. دونك بوغ تي انفيريور ا تي سي سيتادير هاد لي كورب هادو اللي كيكونوا لتحت تي انفيريور او بيان فوالا تي انفيريور ا تي سي décroissante mais s'interrompt à partir d'une valeur qui est celle de la vapeur saturante pour laquelle commence à se liquéfier. Donc à partir من هاد لا فالور هادي هذاك لو غاز غيال كيبدا يتليكيفي. صافي كيبدا توقع ليه اون ليكيفيكاسيون. سي بون. pour هاد la tangente ou bien هاد la courbe هادي c'est lieu des minimums où le fluide un comportement local de gaz parfait à l'intérieur de T. Tous les isothermes. Donc من هنايا l'intérieur ديال هاد ها هي راه بالخضر. دونك كتجي كتراسيها من لي مينيموم ديال لي كور. داكور. كتتراسا من لي فالور مينيموم ديال لو كور. سيكو هنا راه كتكون عندك واحد لا طونجونت. ها هي هنا راه عندنا اون طونجونت وحتى هنا. داكور. حتى هنا كاينه واحد لا طونجونت. في الانتيريور ديال هاد لا كورب كتكون كاع لي بونط راهم نيجاتيف. الا لاحظتي سيكو هاد لا كورب راه في الانتيريور كلهم ديك خوا مي في الاكستيريور سون كخوا سيتادير لا بونط راها بوزيتيف. مفاهمين؟ دونك في الانتيريور ديال هاد لا كورب لي بونط كيكونوا نيجاتيف، في الاكستيريور كيكونوا بوزيتيف. دابا السؤال هو كيفاش نحسب ديك لا بونط، راه كيطلبها منك في لي زيكزارسيس وحتى في لا سيري اللي حطيت لكم. داكور. دونك كيفاش نحسب هذيك لا بونط؟ قبل ما نحسب واحد ديك لا بونط غادي ندير واحد الغابيل على لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. الا كنتو باقيين عاقلين عليهم اجيو معايا. غابيل على لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. تيرمو الاستيك. كان عندي واحد كويفيسيون الفا اش كيساوي هو 1 سور في ياك ديرون في سور ديرون بي ولا ديرون تي سور ديرون تي ا بي كونستانت. هذا كنا كنسميوه كويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار. ياك هذا كان كيتسمى كويفيسيون
de dilatation isobare. شنو كان عندي عاوتاني؟ كان عندي كسي دو تي، ياك هذا هو اللي دار عليه الفيلم. كسي دو تي شنو كان؟ هو موان 1 سور في ديرون في سور ديرون بي ا تي كونستانت. هذا كنا كنسميوه كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي، ياك كنا كنسميوه كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم. l'unité ديالو هي Pascal moins 1. l'unité c'est en Pascal moins 1. وهذا l'unité ديالو كانت en Kelvin moins 1. ياك اشنا هي الكويفيسيون الاخر؟ سي هو بيتا، ياك بيتا فوالا. بيتا كان هو 1 sur P ديرون P sur ديرون T avec constante. هذا كنا كنسميوه coefficient de compression. d'accord كيتسمى coefficient de compression ou le coefficient d'augmentation de pression. coefficient de compression avec constante ولا isocore avec constante. l'unité ديالو كانت هي الكلفين موان 1. d'accord وكان عندي واحد الكويفيسيون الاخراني هو ابسيلون ايغال موان 1 سور بي ديرون بي سور ديرون في ا تي كونستانت. هذا كان كيتسمى كويفيسيون، هذا كان كيتسمى كويفيسيون دو لا فارياسيون relative de pression ياك par rapport la variation de volume ياك à t constante à t constante à t égale une constante. l'unité ديالو كانت المتر على puissance moins 3 يعني 1 sur le mètre cube. سي كلير فاهمين؟ عقلتوا على هذا. اجيو معايا دابا لا بونت ديال هاد لاكور. لا بونت واش ماشي هي لا ديريفي ديال بي في بارابور بي؟ ياك لا بونت ديال لاكورب هي دي بي في سور دي بي. سي بون. دونك اجيو نحسبوها، اجيو معايا نحسبوا هذيك لا بونت. يلا غنسميها ام. اون لا بونت غنسميوها لا بونت ديال من ديال دي زيزوتيرم داماغات. لا بونت دي زيزوتيرم داماغات. هذا حتى هو خوا، هذا حتى هو خوا خاصنا نبدلوه. يلا شوف معايا شناهي لا بونت ام. ام ايغال ديرون بي في سور ديرون بي داكوغ ا تي كونستانت، لانني راه لي زيزوتيرم داماغات سي تي كتكون كونستانت. صافي شوف معايا الله يرضي عليك شنو غندير. يلا هادي اش غتساوي؟ ايغال ديرون بي في سور ديرون بي. هادي راه هي ديرون بي sur dérang P à T constante fois V plus V dérang ou bien plus P dérang V sur dérang P à T constante. D'accord? Donc, je vais M égale V plus P fois dérang V sur dérang P à T constante. D'accord? C'est clair? هذه هي واحد. دونك شنو غندير؟ غادي نعمل بي في، غادي نعمل باش بي في نفاكتوريزي بي في ايغال بي في فاكتور 1 سور بي. داكوغ لان هنا ما كايناش بي غادي نقسم عليها زيد بلس 1 سور شنو؟ سور في ديرون بي ou bien ديرون في sur dérang P à T constante.
داكوغ. دونك ولات عندك ام اش كتساوي لك؟ كتساوي بي في 1 سور بي. راه الا مشيت حسبت الفا ديال باردون كسي ديال 1 سور في ديرون في سور ديرون تي بالنسبه لواحد الغاز بارفي، سمعني مزيان، بوغ ان غاز بارفي راه غنلقاها هي موان 1 سور بي. حسبوها، ديروا بي في ايكال انرتي، جبد في وحسبها، راه ساهله هذه. جو بونس هذيك سي دو تي راه ديال اس 1 كيفاش تحسبها، سينو نديرها معاكم. داكوغ. دونك شنو غادي تلقى تما؟ ها انت شدها هنا حسبها، هذه تحسب. داكوغ، هذه تحسب. دونك اش غتولي عندك؟ غتولي عندك ام ايكال بي فوا في. داكوغ. دونك ام اش غيولي كتساوي لك؟ هي بي فوا في فاكتور، هنا عندي 1 سور بي اللي هي موان كسيتي ديال الغاز. اش من غاز؟ ديال الغاز بارفي. داكوغ. غتولي هي موان كسي تي بوغ ان غاز بارفي ديال الغاز بارفي. داكوغ. وهذه اللي بقات ليا راه هي ديال الغاز غيال. سي كلير؟ واش مفاهمين؟ دونك بلوس كسي تي ديال من؟ ديال الغاز الغيال. داكوغ. سينو نحسبو هادي جو بونس هادو يمكن مقلوبين. دونك هادي سي اتون هادي سي موان باسكو هادي ديال الغاز الغيال، ها هي. دونك هادي سي ليكريتور جينيرال كسي تي ديال الغيال راه هي هادي. وإلا لاحظت هنا كسي دو تي راه هي موان 1 سور في، وانا عندي هنايا 1 سور في. داكوغ. و 1 سور بي راه هي ديال الغاز بارفي. صافي ملي غتحسبها غتلقاو 1 سور بي ماشي موان 1 سور بي. داكوغ. دونك كسي ديال البارفي موان كسي ديال من؟ ديال الغيال. كسي تي ديال البارفي موان كسي تي ديال الغيال. عرفتوا هذه كيفاش جبدناها؟ سي كو بوغ ان غاز بارفي غادي نعوضوا لو فوليوم. الفوليوم غيولي هو بي سور ان ار تي. داكوغ. وملي غتحسبوا غتلقاو راه هو 1 سور بي. سي بون. وبالنسبه لديال الغاز غيال راه هي 1 سور في ديرون في سور ديرون بي ا تي كونستانت. هنا عندي بلوس هنا عندي موان، دونك راه هي موان كسي تي ديال من؟ ديال هذاك لو غاز غيال. الوغ دابا هاد لا بومب راه يا اما غادا تكون بوزيتيف يا اما غادا تكون نيجاتيف يا اما غادا تكون نول. سيتادير شنو هو اللي خاصني نيتيودي انا؟ سيكو كان ايتيودي هادو امتى غتكون بوزيتيف؟ الا كانت كسيتي ديال الغاز بارفي كبر من كسيتي ديال الغاز غيال. داكوغ. وغتكون نيجاتيف الا كانت كسيتي ديال الغاز بارفي صغر من كسيتي ديال الغاز غيال. وغادا تكون ايكال زيرو الا كانت كسي دو تي ديال من؟ ديال الغاز بارفي كتساوي كسيتي ديال الغاز غيال. داكوغ. دونك اجيو نديرو ليتود ديال هادوك ليك. يلا. Donc M supérieur à 0 si Xi ديال Xi T ديال gaz parfait supérieur à Xi T ديال réel. هنا كنقول باللي le gaz parfait est plus compressible que le gaz réel. D'accord? كنقول باللي le gaz parfait est plus compressible que le gaz réel, que le gaz réel. D'accord? هذا الكا الأولاني. دونك الكا الثاني غادا تكون عندك ام انفيريور ا زيرو. دونك فهاديك غتكون انفيريور ا زيرو سي كسي تي ديال بارفي انفيريور ا كسي تي ديال من؟ ديال الغيال. وهنا اش كنقول باللي لو غاز غيال اي
مالو est plus compressible que le gaz. Parfait. D'accord. والكا الثالث غتكون كسي دو ام كسي دو ديال الغاز بارفي كتساوي كسي ديال الغاز غيال. داكوغ. الاخرى ام ايكال زيرو، لا بونت ام ايكال زيرو. دونك هنا كسي تي ديال الغيال كتساوي كسي تي ديال من ديال البارفي. اي فوالا اخيرا سالينا الغاز غيال. فريمون دارينا بزاف ديال الوقت مي ماشي مشكل. داكوغ. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا، نتمنى تكونوا فهمتوا. غتزيدوا تفهموا في هذيك لا سيري ديال لي غاز غيال اللي غنخدم معاكم ان شاء الله. دونك رانا ديطاييتو لو ماكسيموم. اكثر من هذا الديتاي جو بونس با غادي نتلقاوه. داكوغ. راه حتى لي ريفيرونس ديال لي غاز غيال راهم قلال. الا قلبتوا مثلا في لي ريزو سوسيو راك ما غاديش تلقى شي واحد داير ايتود ديال الغاز غيال. سي بون. دونك غتلقاو دي ريسورس ou bien des références ماشي فرانكوفون، ما غتلقاهاش بالفرنسي، غتلقاها بالونجلي. داكوغ. بالونجلي كاينين، بالونجلي موجودين، مي انت راك محتاجهم بالفرنسي. انا حاولت نبسطهم لو ماكسيموم باش تفهمهم. سيكو هادشي اللي قريتي ديال لي غاز غيال سي دي شوز اكسبيريمونطال، دي زيتود اكسبيريمونطال. داكوغ. دونك نتمنى يكون هادشي واضح. في التمارين ان شاء الله غادي يزيد يوضح. غنخدموا شويه ديال لي زيكزامان. داكوغ. دونك نتلاقاو في الفيديوهات الجايين اللي غنصيفط لكم فيهم لي ماشين تيرميك و ليكيد ليكيليبر ليكيد فابور شونجمون دو فاز و التيوري سينيتيك دي غاز. التيوري سينيتيك دي غاز راه ما فيهاش شي حاجه. داكوغ. سي دي شوز لي ديجا نتوما عارفينهم. فوالا. نتمنى من الله يوفقكم والله يعاونكم والله ييسر الامور. غير هو واحد البوان لاحظت وسمحوا لي غادي نعاتبكم عليها. سيكو فاش شي استاذ كيلوح شي فيديو، الا مثلا تفرجت في هذاك الفيديو راه ما فيهاش عيب انني ندير جادور لهذاك الفيديو ونخلي شي كومونتير زوين. سيكو دي شوز دو موتيفاسيون. داكوغ. انا غير قلت لكم هكا. سيكو لاحظت هاد اللعيبه هاد اللعيبه لاحظتها عندكم نتوما غير عند الاسترو بعد التيرموستوليد. لاحظت هاد المساله هادي عندكم نتوما استرو. سيكو قليل ما كنعممش، كاينين شي وحدين مي شي 3 ولا 4. واحد الدري بعدا ديما كيدير دي كومونتير زوينين. سيكو ملي كتدير كومونتير زوين ولا كتهضر هضره زوينه راه كتعطي دي موتيفاسيون للبروف انه الا كنت غندير 4 الفيديوهات في السيمانه غنولي داير 5 6 7. داكوغ. اما منين كنلوح لك فيديو كتفرج فيه وما كتقولش تا ميرسي ولا واخا مخلص، راه جو سيكو مخلص مي راه كلمه زوينه راه ما غاديش تخلص عليها شي. داكوغ. المهم انا غير قلت لكم سيكو بغيتي تقول قول، ما بغيتيش شغلك هذاك. ليسونسيال هو تفهم وتفاليدي. الله يعاونكم والله ييسر الامور.